ودابا غنشارك معكم اسهل طريقه باش تشعلوا فاخر بلا عذاب، بلا هم يحزنون، بلا نفخ، بلا نش، بلا والو. كتحتاج زويته، شي papier serviette ولا شي كاغيط عندك وبريكه. وثاني حاجة كيف تتشوفوا هنا، درت هذه القريعه هذه، حطيتها وبديت كنعمر عليها الفاخر. علاش؟ باش منين نحيدها بحال هكا بشويه، بكل سلاسة وبشويه، خصها تخلي ليا بحال هاد الحفرة هذه بحال هكا. فين نلوح انايا ال papier serviette من نشعل فيه العافية وغندير فيه الزويته، غتشد بالزربه في الجناب، ومنين ما جا الريح غتشد العافيه. donc بهاد الطريقة هذه نحاول ندير الزيت هكا، صافي بركه. بهاد الطريقة غنشعلو وغنديروها الوسط ونبداو نعمرو عليها بحال هاد الطريقة هذه. هاد التفرتيت هذا الصغير هو اللي كيساعد باش انها تشعل بالزربه، يعني واحد جوج ثلاثة صافي. هاي دابا غنخليها لا بقى هي طفات ليا، يشعل الكاغيط تقادا كدا. بانت لي انا هذه باش تشعل العافية ديالك باحسن طريقه واسهل طريقه. انا بارطاجيتها معكم، جربوها وردوا عليا. شوف تبارك الله كي غادا شاعله بوحدها، لا من الشعلاب ما والو. شوف تبارك الله اللهيب كي غادي.